اهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بلبنان في عنا كتير مشاكل، والعالم بدها عندها اولويات. موضوع الكهرباء، موضوع المي، موضوع المدرسة، شقة، مثلا حتى تشريج تليفونات. يعني في كتير هموم عند العالم ما لقيت لها حل. وموضوع الموسيقى والفن منه أولوية، يعني ما في عنا كتير عالم تهتم بالموسيقى والفن، مع انه في عالم قلال، بس بشكل عام هيدا الموضوع منه اهتمام. مع انه بلبنان معروف عننا انه شعب مثقف وشعب فهمان، ولكن الثقافة الموسيقية شيء تعتير. طيب أنا اليوم بدي أحكي عن 5 أشياء أو مفاهيم عنا إياهم غلط يتعلقوا بالموسيقى. أول نقطة، إنه مش كل موسيقى هي بيانو. يعني إذا واحد سمع هيك شيء وإجا بده يوصفه، بيجي بيقول لك إيه والله سمعت هيدي موسيقى البيانو اللي بدقوها بتوم اند جيري. يعني هالموسيقى ما فيها بيانو، وين البيانو؟ هيدي موسيقى اوركسترا. نحن في شيء اسمه آلات موسيقية. آلات موسيقية غير بعض. هلا اكيد كل العالم بتعرفها، بس ما بعرف ليش في عالم تنسى. في آلات موسيقية، كل آلة إلها شكل، وكل آلة إلها صوت مختلف. يعني ما ضروري تشوفها الآلة لتعرف إنه لا والله هي منا بيانو. لا، فيك تسمعها، يعني سهلة. يعني لازم واحد يكون أحسن من هيك. وهودي الآلات عادة في شيء بيجي بيندق، بينعرض بيصلوا فيه بفرقة، باند مثلا أو أوركسترا، أو حتى في أحيانا موسيقى مش آلات، ما حدا عم يعزف. يعني هيدي على الكمبيوتر بيعملوها إلكترونيك، بسموهم فيرتشوال انسترومنت. هو بيعملوهم على الكمبيوتر وما في حدا عم يعزف، يعني الموسيقى بتنعمل لحالها. فواحد بيقدر يميز من الصوت شو عم يسمع. يعني هيدي منا شغله صعبه، وهيدي الحد الادنى من الثقافه يعني لازم يكون عنده اياها. تاني نقطه بموضوع الالات كمان، انه الاورج والبيانو منهم شغله واحده. مع انه مزبوط اثنيناتهم من قدام بيشبهوا بعضهم، عندهم كبسات وعندهم نفس الكيبورد، بس الاورج هو آلة إلكترونية بقلبها ميموري. عادة هيدي بيعزفوا عليها لحن معين، او بيعزفوا عليها او بيعملوا عليها بلاي باك، بحطوها على المسرح. بيكون في فرقه او مجموعه معينه يا عم تغني يا عم تعزف، والاورج عازف الاورج بيكون حاطط له ستاند وعلى الواقف بدا، او بيعمل اشياء بلاي باك، يعني بس بيلبس كبسه بتمشي الموسيقى لحالها. فالاورج هو ما بده كتير تمرين، وهو شيء بحل عاده مثل بيقولوا الجوكر، هذا بيعبي النقص بقلب الفرقه. والا بدل الاورج بتمشي الفرقه، ما مشكله اذا عندها الالات المضبوطه، بتحط كل آلاتها وما بحاجة للأورج. بينما البيانو هو آلة معمولة لحتى يعزف لحاله. يعني ما بده لا اوركسترا ولا بده فرقة ولا بده شيء، لحاله بيقدر ستاند الون، يعني شو اكتفاء ذاتي. لحاله بيقدر يعمل معزوفة، لحاله بيقدر يدق في معزوفات مثل السوناتا، مثل كتير اشياء مؤلفينها على البيانو لحاله. هلا مع تطور الموسيقى صاروا احيانا يدخلوا البيانو مع اوركسترا او مع آلات ثانية، مثلا يعملوا بيانو كونشيرتو او بيانو تريو او اشياء ثانيه يعني فيها بيانو. ولكن بالاساس البيانو هو آلة مختلفة كليا عن الأورج. طيب ثالث نقطة، فرق اليز منا هي أهم دقة بالتاريخ. يعني في كتير عالم مش بس بلبنان، برا ما بعرف ليه، بس بفكروا فرق اليز إنه هي شغلة كتير صعبة، عم معزوفة ولا بيتهوفن هيدي يعني يا محمد. لا أنا بحب لكم فرق اليز منا قصة كبيرة. يعني أنا ما شايف حدا، ما في حدا قايل له إنه أنا عم بدرس بيانو وبتعلم بيانو إلا بيقول لي ايه والله يا زلمه في هيدي الدقه هي صعبه وهيك. فرقه ليس اسمها والله قويه هذا زبده، هي منا على قد يعني هذا الطلاب كونسرفتوار الاولاد بيكونوا سنه ثانيه فين يعزفوها، منا مشكله. يلي دارس صار له 6 سنين او 7 سنين بيدرس شربة مي هذه عنده. طيب النقطة الرابعة، إنه الموسيقى الكلاسيكية ما معناتها موسيقى رايقة. في موسيقى كلاسيكية منا رايقة مثل هيدي مثلا. وكمان بالمقابل في موسيقى رايقة بس هيدي بس منها موسيقى كلاسيكية. طيب الموسيقى الكلاسيكية شو هي؟ هي نوع من الموسيقى عملوه بالعصور السابقة، العصور القديمة، له قواعد معينة، له فورم معين، وانعمل خصيصا للطبقة الهاي كلاس بيقولوا لهم. يعني هودي بيجوا مثلا في صالونات مغلقة، في مسارح، في قاعات بيعملوا فيهم
مثلا سيمفونيه او اوبرا اوركسترا كذا، هودي كانوا بس للطبقه الكلاس، مش كل العالم بتروح تسمعهم. الطبقه المتعلمه بشكل عام، عشان في وراهم قواعد علميه وفي وراهم كثير تفاصيل. هلا اكيد من زمان كان في موسيقى ثانيه، موسيقى شعبيه بيقولوها جيبسي ميوزك. هلا نحن دائما في موسيقى شعبيه، بس انه هودي مختلفين عن بعض، مش كل موسيقى قديمه كمان هي موسيقى كلاسيكال ميوزك. خامس نقطه، العالم ما بتعرف الفرق بين بيتهوفن وموزارت. يعني اكيد مش نفس الشخص، كل واحد له اسم مختلف يعني، بس العالم ما بتعرف الفرق. انه بيقولوا هيدا مايسترو، يعني خلص هيدا مثلا عازف قبضاي، مع انه هن مش بالضروره يكون عازف شاطر لحتى يكون معروف. كل واحد منهم انشهر لسبب مختلف. موزار مثلا عنده كتير مؤلفات، يعني موزار معروف انه كان عبقري من هو صغير، ومؤلف 81 سوناتا و64 سيمفونيه. عنده كتير مؤلفات ومعروف، كان قاعد بفيينا هو. بينما بيتهوفن شهر لسبب تاني. بيتهوفن ما عنده مؤلفات قد موزارت، بيتهوفن عنده بس 9 سيمفونيات و32 سوناتا. مؤلفاته منها هالقد، وعنده كتير مؤلفات للبيانو. بيتهوفن شهر عشان كان عنده ستايل خاص، هو اجى كمان ببداية العصر الرومانتيك، وكمان صار عنده مشكله بسمعه. يعني في عوامل تانية ادت لانه ينشر هذا الشخص او هذا الشخص، بس بالاساس كل مؤلف موسيقي في له موضوع معين، له ستايل معين بيالف عليه. يعني واحد يسمعه دغري بيعرف انه هيدي منا موزارت، مش انه كلها موسيقى كلاسيكيه يلا مثل بعضها. يعني احنا منيح واحد يشوف يقرا عن او يحضر فيديوهات يعني عنهم، او يسمع مثلا موسيقات لهودي المؤلفين. كمان مش بس، في كتير غير بيتهوفن وموزارت، في شوبان مثلا هذا المفضل عندي. في كتير مؤلفين، واحد فيه شوي يزيد ثقافته ويشوفه ويعرف عنه. طيب شكرا اللي تابعوا هذا الفيديو، وان شاء الله يكون في معلومات مفيدة، يكون في عالم عندها معلومة غلط مثلا صلحتها. يعني انا ما بدعي اني بعرف كل شيء، يعني انا اكيد في عندي كمان معلومات غلط. يلي بحب يصلحني او بحب يفيدني بشيء، في كمان يكتب لي بالكومنت. بشوفكم المرة الجاية بفيديو جديد.